شحال باقي لي ونولد؟ ما غتيقونيش، مازال ليا شويه، ولكن سبحان الله ما بيناش عليا. Me encanta. ما بيناش ياكو. خصني ما نقول لكم شحال عندي باش تبقاوش تحسبوا لي، ما كنبغيش بنادم يحسب لي. ها انا لابسه هذه لانه كاين شوية الصهد، لابساها بلا ما لابسه حتى حاجة من التحت، غير هذه. من بعد ندير جاكيت. اصلا الجو زوين. فاش كنا كنهضروا على الحوت، اختي بعدو مني. اختي انا ما حيلتي اللوحم اللي فيا، انا كنتشهى هادي نتشهى هادي. تبقاو تهضروا لي الحوت، العيد، يا الله توصل العيد ونهضروا على العيد. عجبني نتريح بولكاري ضعفيت. عمركم شفتوا شي مرأة حامل ضعيفة؟ انا مسلولة ما كنتش هكا ضعيفة. كنقدرش نعس بالخاتم في الليل لانه كيتنفخوا ليا، تيتنفخ ليا صبعي. المهم فاش بغيت نهضر ونسيت. المهم شوفوا، عرفتوا شنو؟ خاطرونا من هادشي ديال ال politique وهادشي، عطينا رايك في هادي، عطينا رايك في هادي. mais انا ما بقيتش كنهضر في ال politique، surtout في هاد الساعة هادي. راني I know شكون غيهزها لي؟ يا ربي لماذا؟ علاش كيوقع ليا انا هادشي؟ اويلي يا الله، فين مشى؟ ويلي فين مشات السداده ديال الحوالقي؟ يلا المهم هادشي اللي لبست. غنمشي اختي، نمشي بالبانطوفه ديال الاوتيل. فيه اللي لبس صباطي. صافي غنمشي نفطر، راه 10 و10:30 كنسدو الفطور.